ويما فدوة فدوة قيمر وفوقه قشوة، كل القشاوي حمضت قشوتنا ظلت حلوة. ويا البنات ويا البنات ريقهن سكر نبات. بنات، احلى ماسك تستخدموه بكل حياتكم، تقشير وتفتيح ويوخر هاي الخطوط المنانة والسمار المنا وكل شي وكلاشي، بس اهم شي الاستمرارية عليه، بالاسبوع مرة واحدة لمدة نص ساعة. اول ما تخليه يكون القوام مالته سائل، تحركيه بهاي الطريقة لمدة دقيقتين وتتركينه على البشرة ينشف نص ساعة، واغسليه وشوفي النتيجة. خاشوقة اكل شكر، خاشوقة اكل حليب، وخاشوقة اكل ما تطلع قهوة. أنا أعجنهم بليمون، واللي بشرتها حساسة تخلي مي عادي. هذا القوام مالته هيك يكون.